شايفين قوامة؟ شايفين سماكتها؟ بحب افرجيكم الطبقات قبل ما اقطعها. شوفوا الجمال، شوفوا ندوق. مرحبا فيكم احبائي، كيفكم؟ اليوم رح نعمل بسبوسة سينابون تاخد العقل. بداية بدي كوب من السميد الخشن، ما بيمشي الحل الناعم ابدا. في وصفات بقولكم فينا نستبدل السميد الخشن بالناعم، بس بهيدي الوصفة ما فينا نستبدلها ابدا. شايفين السميد الخشن كيف؟ هذا هو. لكن بدي كوب من السميد الخشن. بنفس الكوب عبيت حليب بودرة، اختاروا اي كوب بدكن اياه، بس المهم تكملوا بنفس الكوب. نص كوب سكر بني، اوكي ما في بني مش مشكلة ابدا، حطوا سكر عادي. بدي اعبي هون نص كوب. هذا نص كوب. قدر ملعقة طعام من الكاكاو، كاكاو غير محلى، بس انا ما بحب حط الكاكاو هيك على طول، بحب انخله بهالشكل. رح اضيف عليه قدر ملعقة كبيرة من البيكنج باودر، كمان البيكنج باودر بحب انخله. شايفين هالتكتلات اللي بتطلع؟ هولي ما بيدوبوا بالهين، فنخلوهم بيكون احسن، بيعطي طعمة ملوحة عمرورة، فهيك احسن. هالوصفة ما فيها بيض ابدا، طمنوا بالكم، واذا بتحبوا تضيفوا بيض حطوا معاه بيضة ورشة فانيليا اذا بتحبوا. رح احط لها هلا نصف ملعقة طعام من القرفة، القرفة المطحونة. هلا انتوا اذا بتحبوا تزيدوا قرفة زيدوا، بس انا لقيت نصف ملعقة كتير منيحة. بعطيهم تقليبة هيك مع بعضهم المواد الجافة. يلي بيحب يعمل سكر بني بالبيت كمان بيقدر يعمل. جيبوا كباية سكر ابيض حبيبات، حطوا له ملعقتين من الدبس، دبس العنب، دبس الخرنوب، اي دبس انتو موجود عندكم، بيطلع عندكم سكر بني. هيك صار كتير منيح. هاي التكتلات من السكر البني. هلا بس نضيف السوائل كلهم بدوبوا. السوائل هني نص كوب زيت بنفس الكوب، في بقلبه هول البني هول بقايا السكر، لانه عم بستخدم نفس الكوب. حط نص كوب من الزيت، زيت ذرة. علبة قشطة وزنها 170 جرام، بنزلها كلها. نص كوب حليب سائل. حركهم مع بعضهم. لو فيكن تشموا الريحة، بس ريحة القرفة مع الكاكاو عن جد عاطي ميكس ولا أروع من هيك. هلا انتوا اذا حطيتوا سكر ابيض ما رح يطلع عندكم لونه بني هيك، حيطلع افتح بشوي صغيرة. زيحوا شوي على جنب. بجيب عندي البايركس يلي بدي دخله على الفرن. اذا ما عندكم هاي الفرشاية للدهان، بتجيبوا عندكم
قطعة من ورقة الزبدة، قطعة هيك خزقوها منها، حطوا فيها قدر نص ملعقة من الزبدة بهالشكل هيدا، شايفين كيف؟ ومندهنه. هلا اجمالا انا كل شي فيه زبدة او سمنة ما بحب استخدم الفرشاية هي، لانه كتير بتعذبني بالجلي بعدين تنظف هيك بيناتها، فبتحاشى. يعني انا حتى لو عندي فرشاية بعمل هيدي الطريقة اريح لي. يعني هلا بس بخلص بكب الورقة وبس تخلص عندي كل القصة. بدهنها كلها عالطرافة، يعني حتى ما استعملتها كلها، هول الزيادة رح ارجع ردهم للعلبة بعدهم نضاف. شايفين؟ بسكر عليها، وهي عزبالة. ما حدا يكتب لي بالكومنتات لكن يا ليلى انت ليه مشتري الفرشية اذا ما بدك تستخدميها؟ بستخدمها اذا بدي ادهن زيت، اذا بدي ادهن حليب، اي شيء سائل ينضف معي بسهولة، بس السمنة والزبدة ما بستخدمها فيها. لكن هلا بدنا ننزلهم بالبايركس. فيكن تستخدموا قالب تشيز كيك، بس انا لهيدي الوصفة بفضل تستخدموا البايركس. بسم الله. رح اجرب مدة بدون ما استخدم ملعقة تا يضل شكلها مرتب، السطح تاعه ليضل املس منيح هيك. توصلها لكل الزوايا. هيك ضلت محافظة على شكلها، ويلا على الفرن. أحبائي الفرن شاعل بس من تحت أول 20 دقيقة أو 25 دقيقة حسب أفرانكن، بعدين بشعل من فوق بعطيها لون من فوق ومنطلعها من الفرن. اسم الله اسم الله، ما شاء الله الريحة لفت البيت لف. هلا هون عندي البسبوسة أكيد نار، هلا بعد ما طلعتها من الفرن. عندي هون كوب من الحليب، الحليب بارد، ضروري الحليب يكون بارد. هلا رح أضيف عليه قدر ملعقتين من سكر الحبيبات، هاي تاني ملعقة. بحركهم منيح حتى يدوب السكر تماما. بدكن تضيفوا 3 ملاعق كمان فيكن، أنا اكتفيت بملعقتين. بنحركهم كتير منيح تيدوب السكر تماما. بدي اسقي السينابون. بسم الله. طول ما هي سخنة رح تشربهم بسرعة. رح احط كل الكمية، شايفين قد ايه كله حطيته. هلا ما في دقيقة رح تشربهم، هي كل الكمية رح تشربها هيك. وهلا دغري ها شربت نصهم تقريبا. شايفين كيف شربتهم؟ ابدا ما ضل شي قليل جدا ضل. ضروري جدا نسقي السينابون احبائي. اذا مش حابين تسقوها بالحليب فيكم تسقوها بالقطر. فيكم تعملوا كباية مي مع ملعقتين سكر ورشة حامض، تغلوها على النار وتسكبوها فوقها، طبعا تتركوها لتبرد. القطر او الشربات لازم يبرد بعدين بنحطها على السينابون. هلا هي هيك من بعد ما تكون شربت الحليب كتير منيح، يعني لسه بننطر عليها شوي صغيرة، بتكون هي جاهزة للأكل. بس حتى نعطيها هيك نكهة ولذة زيادة حأعمل عليها طبقة بيضة كتير طيبة. تقلكن شو هي. بجيب عندي بريق الخلاط، بحط فيها قدر 6 حبات من جبنة الكيري أو أي جبنة مربعات متوفرة عندكم. بدي احط كل حبات الجبنة
بالخلاط. بدي احط عليها نص علبة نسلة، هيدي النسلة او الحليب المكثف، هيدي انا عملتها عندي بالبيت. رح احط لكم الرابط تبعها هون او هون، حيطلع لكم بشي محل ورح يطلع لكم باخر الفيديو. هيدي تقريبا قدر علبة من الحليب المكثف يلي موجود بالسوبر ماركت. بدي احط نصها. بسم الله. شايفين قوامها شو حلو؟ صدقوني طعمها اطيب من الجاهز، هالقد كتير منيح. وعلبة قشطة كمان 170 جرام. فرغها كلها. هذا الصوص خاص بالسينابون أحبائي، خاص ببسبوسة السينابون، وكتير كتير طيب. هذا الصوص هو اللي بيعطيكم النكهة يلي بتاخدوها بأرقى المحلات. هلا بدي اخفقهم. مزجتهم كتير منيح. عبالي فرجيكم قوامه. شايفين كيف أحبائي؟ شي بشهي. مشوا نروح نشوف بسبوسة السينابون. شايفين كيف شربتها كلها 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 شربتها تماما. شايفين سماكتها؟ هلقت سماكتها. هذا البايركس عندي هو أكبر حجم. هلا رح نزل عليها الصوص. سمي بسم الله. سكبت كل الكمية. هلا بدون استخدام ملعقة كمان رح جرب بإيدي ميلة تيضل السطح تاعوله أملس. شو هالجمال. طبعا هلا ما فيني اقطعها، ضروري تفوت على البراد، تضل على القليلة ساعتين. اذا الدنيا شتوية كمان، اذا الدنيا باردة يعني، فدغري رح تمسك معكم، لكنها رح تدخل على البراد وبشوفكم من بعدها. ورجعت لكم هلا بعد ما كانت بردت تماما. متماسكة بشكل كتير منيح. طبعا انا ما نطرت عليها بس ساعتين، انا نطرت اكتر بكتير لانه انشغلت، عملت غدا وغديت عائلتي وهلا نحن هلا بالسهرة. فهلا بدي زينها وقطعها ونتحلى منها. طبعا دائما وابدا بقلكن التزيين اختياري، زينوا باللي انتو بتحبوه. انا حابه زين بالقرفه بما انه هي بسبوسه سينابون، واكيد بنحط القرفه. بالهيدا المنخل، تا اذا في اشياء ما ينزل عليها. قصدي يعني اذا في تكتلات او شيء يتصفوا بالمصفية، احلى ما ينزلوا يطلعوا تحت اسناننا. انا بالنسبة لإلي ذوقي انا طالما فيها قرفة رح بزينها بالجوز او عين الجمل. اذا بتحبوا انتو تزينوها بالفستق الحلبي او البندق، هذا الشي بيرجع لكم لإلكن. هذا الجوز في ناس بتسميه عين الجمل، بكسروا هيك من دون اي فرامي او شي، بس اني بكسرهم هيك بين ايدي، يعني حتى بدون استخدام السكين، وبزين فيها. وهلا هيك انا بكتفي بالتزيين. منظرها للصراحة بشهي. هلا اذا بتحبوا تحطوا جوز عليها كلها، ترشوها كلها تماما، هذا كله تحطوا جوز كمان فيكم. بس انا لانه في عندي ابني ما بيحب المكسرات بالحلو، فرح اقطع له محل ما يكون فيه مكسرات. حبي فرجيكم الطبقات قبل ما اقطعها.
رح نقطع كارويات. شو هالشي، كتير سلسة. شوفوا الجمال، شوفوا شي بشهي، ريحتها تاخد العقل. وهلا اجت احلى لحظة بكل الفيديو اني ادوق. فرجيكن اياه. بسم الله. اذا بقلكم بتدوب ذوبان بالتام صدقوا، بتدوب عن جد، مش معقول. شو هالشي، مش معقول. شو طيبة عن جد احبائي، بنصحكم كتير بتجربتها، رح تنبسطوا كتير وعائلتكم رح تنبسط فيها، جدا لذيذة. لا تقاوم. انا رح انهي الفيديو تبعي لليوم احبائي، بتمنى من كل قلبي يكون نال اعجاب وتطبقوه. اذا طبقتوا اكتبوا لي تحت بالكومنتات، كتير حابة اعرف رايكم لانه الطعمة بتاخد العقل. وهلا رح لكم باي.